السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم أيها الإخوة والأخوات، ومرحبا بكم في هذا الفيديو الجديد اللي ما متعودينش نديروا فيديوهات في هذا الوقت، ولكن بغينا نديروا هذا الفيديو باش نقول لكم أول شيء مبروك على جميع المغاربة، مبروك علينا هذا الفوز اللي هو فوز تاريخي، مبروك كذلك على الجيل زاد الحقيقي اللي هو هذا الجيل اللي في الحقيقة أبهر العالم وترك بصمة تاريخية باسم حنا مغاربة، وكل شيء سهل، أي حاجة بغينا غنوصلوا لها الحمد لله. مبروك على صاحب الجلالة محمد السادس، ومبروك كذلك على جميع المغاربة الأحرار اللي كيبغيو بلادهم واللي كيبغيو وطنهم. هذا الفيديو درته خاص لبن السين، بن السين اللي جا كيسب فيا في التعاليق، جا كيسب فيا في الواتساب، واخا انا ما كنعبروش لاني لا اعبره. انا واحد الانسان اللي ما عنده شخصية وما عنده نفس وما عنده تاريخ وما عندوش اسم، اصلا ما كيحرك فيا حتى شي حاجة، ما تيحرك فيا حتى شي حاجة، فهمتوني؟ لان الانسان المتخلف يبقى متخلفا، الانسان الجاهل يبقى جاهلا، والانسان الامي يبقى امي، ما كيتزاد ما والو. سير دبر لك على خدمة، سير خدم بحال سيادك، سير خدم بحال سيادك، وورينا اش كدير في حياتك، ورينا شنو المحتوى اللي عندك. انا هذا الشيء باش غتقتلني، الا عطيتيني المحتوى اللي عندك غنقول لك برافو عليك، اما خالتي وخالتي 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 واختيتو وخالتي، هادشي باش عايش بخالتي وبختيتو. اما انا راه راجل عليك، انا راجل عليك الحمد لله، خدام على راسي، خدام على راسي وكنجيبها من فم السبع، ماشي بحالك الشماته. راه قلت لك راه غندير بك محتوى، راه انت اللي بغيتي والله القسم تندير. وشوف، وفين ما غادي تطلع غادي تنزل، فين بجهد الله سبحانه وتعالى، بجهد الله سبحانه وتعالى وبجهد الجوكر، الجوكر اللي جاب لكم التمام، الجوكر اللي ازمكم، دار لكم عقد نفسية. ما تنساش بان راك خدام بالقناة ديالك، انا ما خدامش بالقناة ديالي، خدام على دراعي، انا خدام بدراعي، راك خدام بالقناة ديالك. يعني اش غنقول لك، انتظر مني الحروب، والله القسم حتى غنربيك في هذا اليوتيوب، غنربيك. شتي كيف جبدنا او عرينا على التبان ديال صديقك اللي كتدافع عليه هذا المزرطي، غادي نعريك حتى نتايا، غنعريك ديما بالكلام الطيب. انا ما كنسب ما كنشتم، غادي نعريوك غنوريو للناس اش كتسوى، حتى تولي كتطلع في اللايفات ديالك وكتقول لهم والله خوتي لا هذا الشهر دخلت 1000 درهم، والله يا خوتي ما عندي ما ندير، ما عندي ما ناكل، ما عندي باش نخلص الضريبة، ما عندي باش. غادي تتفرج. علاش؟ لانك واحد الانسان خبيث، واحد الانسان خبيث. ملي كنت انا كنتسب عندك في التعاليق ديالك، ها كنتي كتضحك فرحان عاجبك الحال. الحمد لله انا يقال علي فقيه، وان قيل علي فقيه فهذا كيعني لانني عندي محتوى، كنقدر نتكلم لك في اي موضوع، وكنتحداك انا وياك نديرو انا وياك طلعه في اي قناة بغيتي، ونتكلموا على شي موضوع ونشوفوا من منا الفقيه ومن منا الجاهل. ها فهمتيني؟ شكون هو الفقيه وشكون هو الجاهل، باش نشوفوا الانسان اللي راسو عامر، راسو مثقف، واللي راسو عامر غير بالطليب والرغيب والعيالات في ال privé. عافاك اختيتو، عافاك خالتي، عافاك خالتي، حياتكم كلها الطلبات كتطلبوا بنهار بالليل، ما كاينش فيكم. ولكن عجبني فيك الجوكر بحقه، طيرها لك وضربها لك واحد الضربة ليس لها مثال، يعني ضرب لكم واحد، يعني خدامه الحمام مات الحمام، باك تبقى غا خلى لك غا الريش، ضربتيها لقيتي غير الريش طار كلشي. وما بغيتيش نضحك بطبيعة الحال غنضحك وغادي نتشفى بحال اي واحد، لان التفاهة انا بالنسبة لي انا احارب التفاهة والتافهين، انا هذا هو الموضوع ديالي، احارب التفاهة والتافهين. وغادي نبداو ان شاء الله واحد الحملة ديال بزاف ديال القنوات اللي غنبداو نحاربوا فيها هاد التافهين، خصهم يحيدوا، لان العالم المغربي كله الان بدا كيتكلم، حتى صاحب الجلاله الامس تكلم على هذا الموضوع. يجب ان نحارب كل تافه، اي واحد تافه يسترزق بالوطنيه ويعني وكيتخبى وراء الملكية، خاصنا نحيدوه. اي واحد كينصب على الناس سواء على العلن ولا في الخاص خاصنا نطيروه. اي واحد، الناس خاصهم يقطعوا هاد ال super chat على هاد الخونة هادو، هاد الخونة اللي انهم متخبيين. راه عندنا خونه في البلاد، راه كاينين عندنا خونه في الداخل، خاصكم تعرفوا اي بلاد تيكون فيها خونه الداخل وخونه الخارج. شوف حالتك كي وليتي اصاحبي، شوف راسك كي وليتي، ما كتشوفش حالتك كي وليتي اصاحبي، وليتي بحال هذوك المغضوب عليهم، بحال وليتي المغضوب عليهم. اما انت راه انت اصلا من الضالين، لانني الا سولتك انا دابا جلستك وسولتك على الدين لن تجيبني عن اي سؤال، ما غادي تقدرش تجاوبني لانك لا تفقه في الدين شيئا، وجاي كتناقش معايا انايا. انا بزاف عليك، انا فايتك بمراحل، فايتك بمراحل. يكفي انك تطلع وتطلب عباد الله انهم يشريو لك طوموبيله ويعطوك ما تاكل ويعمروا لك الثلاجة فقط. يكفي ان هذا الشوهه انا بارك عليا فقط، بارك عليا. اما لن ازيدك اكثر مما انت فيه، مما انت تعانيه، لانك انت تعاني الويلات. يكفي فقط انني انا الحمد لله كنعرف راسي شكون، وعندي 12 جد، عندي 12 جد كنعرفهم بالشجرة ديالهم، فهمتي؟ فبلا ما نزيد نكثر عليك تنقول لك انا راه ما نصلحش لك، انا راه ما نصلحش لك، راه ما نخسر عليك والو، غنخسر عليك تليفون وطابله وجالس لك في الجرده ومريح ومقصر عليك، والجو من داك الشر فيه، الجو مخير. ها انت شوف، ها انت شوف الجو كيفاش داير، ها انت باش تشوف، شتي الجو كيفاش داير، ها شوف الجو مخير من داك الشر فيه ومطلع عليك. وغنسالي غادي نمشي نخدم مع راسي وغنخليك انت كتفقس وكتقطعها بوحدك. اما انا والله واخا تقول لي قلتي، والله واخا دير اللي درتي، والله لن تحرك فيا ساكنا، لان عارفك اش كتسوى، عارفك بانك انسان متملق، انسان يعني طلاب، ما عندكش محتوى، ما عندكش مستوى، ما عندك والو، ما والو، ما كاين والو. تعرف انا في التعاليق، تعرف في الواتساب، انا اصلا هذاك الواتساب ما كنستعملوش، والله ما كنستعملو. انا عندي رقم اخر غيرته اصلا على قبل هاد القنوات وهذا الشيء كامل، باش ما يبقى عندي اتصال مع حتى شي واحد، لانني انا كنخدم بوحدي، انا كنخدم بوحدي، عندي محتوى ديالي. انت شنو عندك؟ شنو عندك؟ عندك الظرف عرض الناس، هادشي اللي عندك، هادشي اللي كتعرف دير، ها الظرف عرض الناس، هادشي اللي كتعرف. ما عندكش محتوى صاحبي، ما عندكش، ما كتعرفش، ما كتعرف دير والو، كتطلع كتقدر في عباد الله. الناس تيقلبوا على اصدقاء، ما تيقلبوش على اعداء. الحمد لله انا ما عندي حتى شي مشكل مع حتى شي واحد، الا الناس اللي هما كيتربصوا ليا مع المزرطي فقط. انا اي واحد مع المزرطي فهو العدو ديالي، باش نقولها لك من هنا، فهمتي؟ كل من هو يصادق المزرطي فهو عدو ديالي، حيت نتوما غداره كلكم، حيت نتوما عارفين هذاك الشيء اللي دار وتابعينه، حيت نتوما غادي نجي انا المزرطي غادي نجي غنقول ليه صديقك الذي كنت بالامس القريب كتصاوب ليه المينياتورات وكنتي كتعطيه المعلومات، ها هو اليوم تيكتب بان، تيكتب اليوم تيجيب تدوينه وتيقول لنا حقا اليوم مبروك على المنتخب المغربي، ولكن خاصنا كذلك. طيب وراه هادشي حنا راه قلناه، راه حنا اللي ما محكومينش ب 15 سنة راه تنقولوا في القناة ديالنا، تنقولوا خاصنا كذلك كاس العالم في السبيطارات، وخاصنا كاس العالم في التعليم، وخاصنا كاس العالم في الكرامة. هادشي راه تنقولوا حنايا، تنقولوه وتنقولوا بوجهنا عريان، لاننا نتكلم بكلمه الحق، ما كنتخباوش ولا الوطنية، ما كنتخباوش ولا الملكية، لا تنقولوا هذا الشيء لان عارفين غادي يكون تغيير، وعارفين الملك ديالنا الانجازات اللي دار امس كانت ضربه قاضيه لكل عدو، لكل من يتربص بهذه البلاد. ولاد الكلاب خرجتوا على هذه البلاد، خرجتوا عليها بالسعايه وبالطلبه، ما خليتوا الافارقة ما يقولوا، ما خليتوا الافارقة ما يقولوا. انتم كطلبوا في القنوات ديالكم وهما كيطلبوا في الزنقة، راه هما فاتوكم لان هما رجال عليكم، خارجين بعداك الشمس وكذا والحرارة وكيعانيوا من المناخ، من تبعيات هاد الاجواء اللي كيعيشوا فيها. اما انتم راكم جالسين في ديوركم وكتسنى الحاجة خديجة والحاجة نعيمه والحاجة قدوره تصيفط لكم باردين الكتاف، كلكم من الراس للراس، كنتكلم عليكم كلكم، ما كاينش شي فرق ما بين شي واحد اخر. كل واحد هم جالسين، واحد باغي يبيع كلوتو، الاخر عنده خوه مريض كيدير عليه، انت امك مريضه، انت ما عرفتي شنو، انت ما عرفتي شنو. شتي كيفاش دايرة الحياة ديالكم، شتي كيفاش دايرة الحياة ديالكم. تحاولوش تقارنوا ريوسكم مع ناس اخرين، ما تقارنوش ريوسكم مع ناس اللي هما خدامين. حنا راه هاد اليوتيوب راه دايرينو غا واحد النافذة اللي من خلالها كنخرجوا كنعلموا الناس وتنوعيو الناس وتنشرحوا للناس. انت دابا اش غتفهم في التكنوقراطيه مثلا؟ اش غتفهم فيها؟ انت دابا التستوستيرون بالنسبة لك شنو هو؟ التستوستيرون بالنسبة لك دابا انت غتسحب كاش sirop كيتباع في ال pharmacien. غادي نجي نتكلم معاك انا، غادي نجي انا نتكلم معاك، انت انسان جاهل في هذه المواضيع، ما غاديش تفهمني، ما غاديش تفهمني حيت اللغة ديالي صعيبة عليك. انت غادي تفهمني الا قلت لك اختي وخالتي عاونيني ديري ليا ولا نبدا نسب لك شي واحد غتفهمني، حيت هذا هو الكلام ديالك وهذا هو المحتوى ديالك. اما انا نتكلم معاك في واحد الموضوع ونناقش معاك مثلا، نناقش معاك مثلا رازيه الخميس، ولا نناقش معاك مثلا ما وقع على الرسول صلى الله عليه وسلم في شعب ابي طالب مثلا، ولا في شعب ابي طالب باش نقولوها مقاده، ما غاديش تقدر، حيت ما غاديش تقدر، انا ما غاديش نقدر نتفاهم انا وياك، فهمتيني؟ باش انا نجي نناقش معاك البرلمان، الملكية البرلمانية ويعني والاعمال ديال الاحزاب اللي كان خصهم المفروض انهم يخرجوا ويأطروا الناس، ها، وان الدولة كان خصها تستثمر في هاد الناس، لانك حتى انت ضحية، انت ضحية لانك بن السين، ليس لك اسم يا اخي، انت بن السين، وصاحبك هو اللي طلع لينا الورقة ديالك ووريها لينا، هو اللي وراها ماشي انا. شنو هو المشكل انني انا كنقول هذا الكلام؟ راه ماشي انا، راه هو اللي قالها، صاحبك هو اللي طلع، القسيمه ديالك مكتوبة فيها بن السين صاحبي، ماشي انا. ما تعاتبنيش انا، هو اللي خصك باقي لاصق فيه. وجاي عندي انا كتقول لي الجوكر عليك امك، انا انت ما شتيش انا الجوكر اش درت ليه فاش كنا مخاصمين؟ ما شتيش الجوكر اش درت ليه؟ ها كنتي كتفرج فيها هو طبيعة الحال، حيت كنتي كتسمع لي غير هو، ما كنتيش كتسمع لي انا. ها ما كنتيش كتسمع لي انا، حتى انا ما خليتش ليه. وفي الاخير ماشي انا اللي طلعت، هو اللي عرف بانه غلط وطلع وطلب المسامحة، والحمد لله عادي، حيت حنا رجال، حيت حنا رجال ومغاربه، فهمتي؟ حيت حنا رجال ومغاربه. هو اللي طلع امام الجميع وطلب المسامحة، وجا عندي وطلب مني المسامحة، والحمد لله بخير، كنبقاو رجاله، ماشي شميت لاصقين في واحد على قبل المشاهدات، لا لا، لاصق في واحد على قبل المشاهدات، حيت الا مشيتي من عنده والله كون راجل ودير بحالي، كون راجل وخرج وضرب فيه ودير بحالي، وخلي القناة ديالك طالعه. يلا يلا يلا، انا كندير لك تحدي، ياك خرج قلت لكم انا هذا فراق بيني وبينكم، تقدر ديرها انت؟ والله ما تقدر ديرها، والله تنتحداك، والله تنتحداك. يلا خرج وضرب فيه، خرج وضرب فيه وقول لي انت منافق وانا راه معاك على قبل المشاهدات، على قبل هاد الناس اللي كيعاونوا. يلا خرج قولها، والله ما تقدر، حيت انت ماشي راجل، حيت انت شماته، انت اصلا لا اصل لك. كيفاش غادي تقدر انت دير هاد الشيء؟ انت اي واحد غيجرك غتمشي غادي دير شهادة الزور وغتمشي دير اي حاجة تقدر ديرها في سبيل فقط بضعة دراهمات، كتبيع الشرف ديالك وكتبيع الرجولة ديالك اللي اصلا لا تملكها بدراهمات، بضع دراهمات. بغيتي تكون محتوى ديالي، بغيتي تكون محتوى ديالي، راه مسالي. من نوجد راسي غنبغي نمشي للخدمة غندير عليك 15 دقيقة في النهار، وغنحط لك وغنمشي بحالي، وغنخليك كتالم. ما تجيش عندي الواتساب، ما تبقاش تجي عندي الواتساب، فهمتي؟ ما تبقاش تجي عندي الواتساب، الا عندك شي حاجة سير حطها، ما تبقاش تجي عندي الواتساب تبكي عليا وانا ما عمرني تكلمت عليك، انا ما عمرني ذكرتك، انا ما عمرني. ترجل اصاحبي، ترجلوا اصاحبي، ترجلوا. تابعي ليا شماته كيتحكم فيكم وكيمشيكم كالبياضق. انت طلع قول، انت ما تطلعش قول، انت سكت، لا ما تهضرش، ما تعطيوش لهذا عطيو لهذا. تخربيق، شد تبرهيش اصاحبي، شد تخربيق. من امتى حنا كنا عبيد ديال شي حد؟ ها من امتى حنا كنا عبيد ديال شي حد؟ ولدتنا امنا احرار، علاش غنكونوا عبيد ديال شي واحد؟ علاش؟ والحاصل اش غنقول لك، انت اللي قلبتي عليها، انت اللي بغيتيني، ياك بغيتيني انا عندي الحق نضحك. انت كتطلع كتضحك منين تيكونوا يهضروا عليا وفرحان وها ها ها والفقيه وما عرفت شنو. الحمد لله تيقولوا عليا فقيه، ما تيقولوش عليا بن السين، فهمتي؟ وما تيقولوش عليا عباد الدرهم والدينار، ما كيقولوش عليا طلاب. وزيد زيد ما تنبغي، ما غاديش نجبد لك كلشي دابا لان غنقول لك بشوية بشوية، غنعطيك بشوية بشوية، فهمتي؟ الحمد لله ما تيقولوش عليا انا، حيت انا ما كنتعاش. انت هو اللي كطلب، والسعايه اصلا راه حرام في الدين. انسان يمشي يخدم على راسو، لا انت ولا انا كنهضر معاك انت وكنهضر مع الجميع، مع كلشي، كاع هادو اللي كيطلبوا، كلشي اللي كيطلب. لو قداش وليتي دابا راه ما عندك اش غادي تطلع كاع، اش غادي تقول؟ ها قال الحمد لله. تشوف المحتوى اللي كندير، نتحداك دير محتوى نهار واحد دير محتوى بحالي، نتحداك، كنتحداك، حيت عندي ما نقول، حيت واثق في راسي. داكشي علاش، حيت كنمشي كنقلب وكنبحث وكنجيب مواضيع مهمة وكنتكلم على الوطن وكنعطي حلول. عطيتي انت الحلول اللي عطيت انا؟ ها عطيتيها ما عطيتيهاش، حيت ما فيدكش، حيت ما عندك ما تعطي. بالعكس انت كتاخذ من عند العيالات، ما عندك ما تعطي، ما عندك ما تعطي. انت بالنسبة لينا حنا انسان لا وجود لك الا في المواقع، اما في الواقع ما كتسوى حتى شي حاجة، ما كتسوى والو اصاحبي، ما عندك لا قيمة لا اسم لا حتى حاجة، والو نهائيا. سمعتيني؟ ونقي ودنك مزيان وعرف مع من تلاقيتي. راه ماشي حيت كنبان لك انا ظريف ومحترم وكذا غتجي تركب عليا ولا غادي تجي، لا انت لا كلشي هادوك. راه قادر ندير على كل واحد فيديو، نسد هذا الفيديو وندير فيديو اخر على هذاك السكيري، ونسد الفيديو ونتكلم على هذاك اللي كيبيع الخليع، فهمتي؟ وندير عليكم كل واحد بوحده ندير عليه. اما هذاك العروبي راه دخل سوق راسو، راه مشى بحاله. ونشوفوا حنا شكون اللي غادي يسالي هذا الموضوع. وفين ما تطلع القناة ديالك تمشي للقناة، فين ما تطلع القناة ديالك تمشي للقناة، ونبقاو حنا غاديين هكا ونشوفوا شكون اللي خدام بالادسنس وشكون اللي خدام بالقناة ديالو. يلا سالينا هذا الموضوع حنا كاع، تفهمنا؟ يلا سيدي. نتلاقاو في فيديو ديال غدا ان شاء الله، صافي. اما ديال الليل ما غاديش نهضر عليه، حيت ديال الليل عندي محتوى كنتكلم عليه، المواضيع، ويمكن لك تجي تتعلم وتستافد باش تنقي راسك شوية وتخرج من هذيك الامية وتخرج من ذاك الجهل، لان غنحاول نخرجك من الجهل الى النور، باش ما تبقاش الجهل، تبقى مع هذاك المزرطي الكسول اللي لا يفقه شيئا، غير بارك يعلمكم تماك غا تا شيطانيات وتحرميات. تحياتي. اراك من بعيد، اراك من بعيد. يلا تهلا في راسك، ما تقلقش، دوز عند ال pharmacien نقول له يعطيك الدواء ديال ال tension باش تطيح ال tension، لان كل ما انت غتطلع كل ما انا غتزيد نطلع. تحياتي لكم خوتي خواتاتي، استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. نتلاقاو في الليل دائما، محتويات قناة دار المعرفة، واخوكم عبد اللطيف. السلام عليكم.